لا حول ولا قوة إلا بالله. العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله عليك سيدي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله وابن أمير المؤمنين وسيد الوصيين وابن فاطمة الزهراء سيدتي وسيدة نساء العالمين. السلام على من غسله دمه والتراب كافور ونسج الريح أكفان والقنال خطية نعش وفي قلوب من والى قبر غريب. ما تنادي يا غريب، غريب يا مظلوم. كربلاء قد عاد حزني، قد عاد حزني والبكاء وتألمي مذ أبصرت عيني هلالا محرمي محرمي ولبست ثوب الحزن في مواسيا إلى النبي الأطهرين بمأتمي ثم انثنيت إلى الهلال مخاطبا. ايش عندك ويا الهلال الليلة؟ عندك ويا كلام؟ شو تقول له؟ تقول له بك يا هلال، بك يا هلال هوى ابن بنت محمد. شلون هوى شلون هوى شلون سقط الحسين؟ بك يا هلال هوى ابن بنت محمد. اعذرني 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 على اهل بك يا هلال هوى ابن بنت محمد من بعد ما في قلبه سهما رمي.
بك جسمه فوق الصعيد مبضعا، تركته شر عصابة لم ترحمي. بعد ايش صار بهالشهر هذا؟ بك يا قلال بيوت أحمد أحرقت، وبقينا ربات الخدور بلا حمي بلا حمي. ايش سووا؟ ففررنا للبيداء يندبنا العلا، نالوا الشهادة كالطيور الحومي، ولشدة البلوى تنحت زينب. وين راحت؟ وين راحت؟ عن جمعهن تأم نهر العلقمي، تندب العباس من آلامها، وتصيح قم واحمل حمار بالمخذب. هذه أمية أقبلت بخيولها، والنار تحملها لحرق مخيم. أدمت من عيوننا يا شهر عاشور، فيك الشهيد حسين برض الطف منحور. انت من تسمع قالوا لك ترى شهر المحرم هال، شهر عاشور هال، شنو يجيب بالك من مصايب؟ شهر عاشور يعني عزو الزهرة، شهر عاشور صاب الطفل في نحره، ضامي وما شرب من العذب قطره. عاشور لا تنسى يا شيعة مصاب عاشور، اي وياي عاشور لا تنسى يا شيعة مصاب عاشور. بعد شنو يمر عليك من مصايب؟ قالوا لك هلال المحرم هل، يمكن تمر ببالك هالمصيبة. شجر عاشور يعني حسين يظل وحده، شهر عاشور صابوا السقم في كبده، مثلث يا وساف الظهر يتعدى. شهر عاشور لا تنسى يا شيعة مصاب عاشور. شهر عاشور يعني زينب على التل، شهر عاشور يعني زينب على التل. شهر عاشور عنها بالله لا تسأل، قوم الجار ركبوها على الهزال. عاشور لا تنسى يا شيعة مصاب عاشور. عاشور شجر عاشور يعني حسين يظل فوق القاع. شهر عاشور يعني زينب تنسلب القناع، وتشوف اخوها مكسر الاضلاع.
عاشور لا تنسى ويا الشيعة مصاب عاشور وجرها شقر عاشور لدموعي وجرها على الحب هم جز الشرعة وجرها صدق زينب شمر شدها وجرها بحبل بنت فاطمة وحامل حمية هي بحبل بنت فاطمة يا وحامل حمية. الأمر والمرجع لله وسيعلم الذين ظلموا آل بيت محمد حقكم أي منقلب ينقلبون. ورد عن الصادق عليه السلام أنه قال ومن أنشد في الحسين شعرا فتباكى فله الجنة. طيبوا أفواهكم نوروا قلوبكم بذكر محمد وآل محمد. لا بأس بالثانية. اللهم صل وسلم. والثالثة بأعلى الأصوات. موضوع بحثنا في هذه الليلة سيقع تحت عنوان شعيرة التباكي على الحسين صلوات الله عليه. والحديث حول هذا الموضوع نقسمه إلى جهات ثلاث. الجهة الأولى ثلاث مقدمات مهمة، والجهة الثانية حول إثارات مثارة على هذه الشعيرة، والجهة الثالثة هي حول أهمية إحياء هذه الشعيرة. أما الجهة الأولى فنتحدث فيها حول ثلاث مقدمات مهمة. المقدمة الأولى: ما هو المراد من التباكي؟ هذا الفعل ما هو المراد منه؟ لما نرجع إلى المعاجم اللغوية نجد أنها تذكر عدة معان للتباكي. فمن المعاني التي يذكرونها للتباكي مثلا حث النفس على البكاء. إنسان يعاني من صعوبة من البكاء عند قسوة قلب مثلا، هذه القسوة تجعل عينه جامدة، حتى وإن سمعت المصائب المفجعة فإنه يجد في نفسه صعوبة في ذرف الدموع. أو لا، عند ذهن شارد عن المصيبة، فحينما يستمع إلى مصيبة معينة تستحق منه الدمعة هو شارد في الذهن منشغل عن هذه المصيبة، فيجد صعوبة في البكاء وذرف الدموع.
حالة حث النفس على البكاء، لما إنسان عنده صعوبة في ذرف الدموع ويحث نفسه. شلون يحث نفسه؟ يعني يستحضر الصور المؤلمة للفاجعة التي يريد أن يبكي عليها، أو يحاول أن يرقق قلبه ويشعره بالحزن إلى أن تذرف عينه دموعا. هالحالة اللي قبل ما تذرف عين الدمع من حث النفس على البكاء يقال لها تباكن. معنى آخر للتباكي قالوا هو تمثيل صورة البكاء. البكاء إلى صورة معينة. شنو صورة البكاء؟ إذا واحد يبكي تعرف أن هذا قاعد يبكي، ترى دموعه تسيل، تراه يصرخ، تراه ربما يطأطئ برأسه، تراه وتسمع منه صوتا، تراه يلطم مثلا على صدره أو يضرب على رأسه أو يضرب على فخذيه. هذه صورة البكاء. التباكي معنى من معانيه تمثيل صورة البكاء، يعني أن يأتي الإنسان بالأفعال التي يأتي بها الباكي وإن لم تنزل منه دمعة، إلى غيرها من المعاني التي قيلت في التباكي. إحنا ما نريد نخوض في التفاصيل المعاني المنقولة، لكن يتلخص عندنا معنى للتباكي أن التباكي هو عبارة عن ترقيق القلب وإشعاره بالحزن لمن استعصى عليه البكاء. أكو شخص يريد يبكي على الحسين عليه السلام لكن يرى نفسه تمانعه عن البكاء. هذه الحالة حالة التباكي هي لمن استعصى عليه البكاء. هذا الذي يستعصي عليه البكاء حتى لا تفوته مصلحة البكاء، الشارع أوجد إلى طريق وقال له تباكى، إن لم تستطع البكاء تباكى. هذا معنى التباكي بشكل مختصر جدا. مقدمة الثانية: هل فعل التباكي راجح لو لا؟ هل لما واحد ما يقدر يبكي ويستعصي عليه الدمع، هل حث نفسه على البكاء فعل راجح؟ هل تمثيل صورة البكاء وإن لم ينزل من الإنسان دمعة هذا الشيء راجح أو لا؟ ما نتكلم عن التباكي على الحسين، الآن نتكلم عن التباكي بمفهومه العام، تباكي بشكل عام. تالي راح نحكي عن التباكي على الحسين عليه السلام. تباكي بشكل عام هل هو فعل راجح أو لا؟ لما نرجع إلى الروايات الشريفة نجد أن التباكي فعل امتدحه الشارع في موارد متعددة. من تلك الموارد رجحان التباكي من خشية الله. إنسان الشارع المقدس يقول له إذا ذكرت ذنوبك ابكي. زين، أنا ذكرت ذنوبي ولم أبكي، ما الحل لذلك؟ الشارع المقدس يقول له إن لم تبكي تباك من خشية الله حتى تحصل على أثر البكاء. من تلك الروايات مثلا رواية واردة عن النبي صلى الله عليه وآله في وصيته لأبي ذر الغفاري، يقول له يا أبا ذر من استطاع أن يبكي قلبه فليبكي. القلب ما يبكي في الواقع، لكن هذه كناية عن انكسار القلب. يعني إذا قدرت أنك تذكر ذنوبك وينكسر قلبك بحيث تذرف الدموع وتبكي، يقول سوي هالشي. من استطاع أن يبكي قلبه فليبكي. زين، ومن لم يستطع قال فليشعر قلبه الحزن، يعني فليحث نفسه على البكاء، فليحث نفسه ويرقق من قلبه. شلون يرقق قلبه؟ شلون يشعر قلبه الحزن؟ قال وليتباكى.
إذا لم يستطع من أن يبكي على ذنوبه لا يقف هكذا مكتوف اليدين، لا، فليتباكى. إن القلب القاسي بعيد عن الله ولكن لا تشعرون. فهنا النبي صلى الله عليه وآله يقول له: إذا لم تستطع البكاء من خشية الله على ذنوبك فلتتباكى، فإن عدم البكاء والتباكي يؤدي بالإنسان إلى مرض قسوة القلب الذي هو مرض مهلك للإنسان في الدنيا والآخرة. إذن مورد من موارد رجحان التباكي تباكي من خشية الله. مورد الثاني التباكي عند سماع آيات القرآن. ورد عندنا أن البكاء عند سماع آيات القرآن يثاب عليه الإنسان، هم التباكي عند سماع آيات القرآن يثاب عليه الإنسان. ورد عن الصادق صلوات الله عليه أن النبي صلى الله عليه وآله أتى إلى شباب من الأنصار، مجموعة شباب من الأنصار، يقول أتى وقرأ عليهم وقال لهم: إني سأقرأ عليكم آيات من القرآن فمن بكى فله الجنة. قرأ عليهم النبي صلى الله عليه وآله. أكو واحد من شباب الأنصار التفت إلى النبي قال له: إني تباكيت وما نزلت مني دمعة. يقول يعني كأنما يقول للنبي: أنت يا رسول الله قلت من بكى له الجنة، أنا تباكيت ما نزلت مني دمعة بس تباكيت، هل لهذا أثار؟ قال: إني معيد عليكم فمن تباكى فله الجنة. يقول له: أنت ما قدرت تبكي لكن لا تضيع عليك أثر البكاء. شلون ما أضيع علي أثر البكاء؟ أكو طريق آخر منه تنال المصلحة المترتبة على البكاء. كانت المصلحة المترتبة على البكاء دخول الجنة، أكو طريق آخر. أنت استعصى عليك البكاء، أكو طريق آخر وهو التباكي. يقول الإمام: فقرأ عليهم النبي صلى الله عليه وآله فتباكى الشاب وبكى القوم ودخلوا الجنة جميعا. من هاتين الروايتين نفهم أن التباكي إذا ارتبط بالله صار فعلا راجحا ممدوحا. نأتي الآن للمقدمة الثالثة. تباكي على الحسين راجح أم لا؟ لما الإنسان الذي يستعصي عليه الدمع يأتي بصورة البكاء لا يأتي بواقع البكاء. لما الإنسان اللي يستعصى عليه الدمع يحث نفسه على البكاء، هل تمثيل للصورة الظاهرية للبكاء هذا فعل يثاب عليه الإنسان أم لا؟ هنالك روايات عدة من خلالها نثبت رجحان التباكي، منها هذه الرواية التي افتتحت بها الكلام التي هي واردة عن الصادق عليه السلام. أكو شخص اسمه أبو عمارة المنشد. شنو هذا أبو عمارة المنشد؟ هذا رجل ناعي، كان يأتي الإمام الصادق به إلى داره ويقول له: أنشدني في الحسين شعرا. تقول الرواية: فأنشدته فبكى، ثم أنشدته فبكى، ثم أنشدته فبكى. يقول: ما زلت أنشده حتى سمعت صوت البكاء من خلف الحجاب، ثم قال: يا أبا عمارة، من أنشد شعرا في الحسين فأبكى 50 فله الجنة، فأبكى 40 فله الجنة، فأبكى 30 له الجنة، فأبكى 20 له الجنة، أبكى 10 له الجنة. من أنشد في الحسين شعرا فبكى 1 فله الجنة. ثم قال: ومن أنشد في الحسين شعرا فبكى، هو بكى، فله الجنة. ومن أنشد في الحسين شعرا وتباكى فله الجنة.
فالإمام عليه السلام يقول أن من أنشد حصل له البكاء يحصل على أثره، ما حصل له البكاء تباكى أيضا يحصل على أثر البكاء. ومن هذه الرواية نستفيد رجحان التباكي، ومن هذه الرواية نستفيد أن ما يقوم به الشيعة من مآتم حسينية، وأنه يأتي رجل وينعى ويلقي شعرا بحيث يبكي الناس، ترى هذا مو شيء جديد في عالم التشيع، هذا أمر أصل إليه الأئمة الطاهرون، مآتمهم كانت هكذا، مآتمهم يأتي رجل ينشد شعرا في الحسين. ومعنى الإنشاد مو يعني بس يلقي شعر، لا، معنى الإنشاد كما يظهر من روايات أخرى أن الإنشاد يعني قراءة الشعر بطريقة مشجية. يدخل واحد على الإمام الصادق اسمه أبو هارون المكفوف، هم هذا كان ناعي، فيقول له أنشدني في الحسين شعرا، صار يلقي شعر، قال له لا أنشدني كما تنشدون. الراوي يفسر كلام الإمام يقول يعني بالرقة، يعني ألقي علي الشعر بطريقة مشجية مرققة للقلوب. من هذا تعلم أن هذه الطريقة المتداولة هذه مو طريقة استحدثها الشيعة أنفسهم، بل هي طريقة أسس إليها وأصل إليها أئمتنا صلوات الله عليهم. إذن التباكي بشكل عام راجح، التباكي على الحسين بشكل عام بشكل خاص راجح أيضا. الأمر الثاني من حديثنا بعض الإثارات المثارة على التباكي، سأذكر إثارتين فقط. إثارة الأولى، قال بعضهم أن هنالك تلازما بين التباكي والرياء. شلون؟ يقول مثل ما هذا اللي يرائي يتظاهر بالخشوع في صلاته حتى الناس تمدحه، هو يتظاهر بالخشوع ما يخشع حقيقة، يتظاهر بس. يقول هذا بعد اللي يتباكى يتظاهر بالبكاء، يتظاهر بالتأثر، يتظاهر بالحزن. يقول أكو تلازم بين التباكي والرياء، شلون تطلب مني أن أتباكى والتباكي متلازم مع الرياء؟ نقول ماكو تلازم أبدا بين التباكي والرياء، ماكو تلازم، بل هنالك فارق جوهري بين التباكي والرياء. لمن تأمل شنو هالفارق الجوهري؟ أن الرياء هو أن يأتي الإنسان بالعمل لا لقصد القربة. هذا ليش يتظاهر بالخشوع؟ هل لغرض أن يتقرب إلى الله تعالى؟ لو لغرض أن يراه الناس فيمدحونه على ذلك، لا لقصد القربة. المرائي يأتي بالعمل لا لقصد القربة، يتظاهر بالشيء لا لقصد القربة، بينما التباكي مغاير لذلك تماما. المشرع وهو الله تعالى يقول أنت إذا لم تستطع البكاء تظاهر بالبكاء، أنا أثيبك على ذلك. التظاهر بالبكاء عندي أمر راجح، عندي تثاب عليه، أمر راجح تثاب عليه. المتباكي حينما يتباكى، هذا التباكي الممدوح المطلوب لما يمثل صورة البكاء، لما يحث نفسه على البكاء، ما غرضه من ذلك؟ غرضه من ذلك قصد القربة، التقرب إلى الله تعالى، إظهار المواساة للحسين عليه السلام. الغرض من التباكي أن ينال الإنسان غرض البكاء حتى ما يفوت أثر البكاء، هو يتباكى. فهنالك فارق جوهري بين التباكي والرياء. ثم الرياء أمر قلبي. من المعيب أن إنسان يرمي أخاه المؤمن بأنه يرائي اعتمادا على ظنون نفسه، وهذا اشتباه ربما يقع فيه بعض المؤمنين. لما يشوف شخص مثلا يعتلي صوته بالبكاء، أو يهتم بخدمة المأتم الحسيني، أو يأتي ببعض الأفعال الحسينية، يقول هذا يرائي، هذا يريد الناس يسمعوا صوت بكاء، هذا يريد الناس يشوفوه أنه يبكي. وهذا دخول في النوايا. إنه عظيم أن يقف الإنسان يوم القيامة بين يدي الحسين
ويقول له: لم اتهمت أحد خدامي بالرياء؟ شيء موقف عظيم لا يحسد عليه الإنسان. الإثارة الثانية، قد يقال بأن الوعد بالجنة والوعد بغفران الذنوب على فعل بسيط كالتباكي أمر مبالغ فيه، وهذا الإشكال هم يثار على البكاء على الحسين عليه السلام. لمن يسمع أن من نزلت من عينه مثل جناح الذباب غفر الله له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر، يقول هذا مبالغة، ايش دعوة يعني قطرة من الدموع يستحق أن يغفر كل ذنوبه، يستحق أن يدخل الجنة على قطرات دموع. بعضهم يقول ماكو تناسب بين الجزاء وبين العمل، عمل بسيط ما يستغرق مني دقائق، ثم تقول تغفر لي جميع ذنوبي أو تغفر لي كل ذنوبي أو أدخل الجنة وأستحق الجنة على ذلك. يقول ماكو مناسبة بين الجزاء وبين العمل. وهذه الإثارة إخواني أيضا إثارة خاطئة، ونجيب عنها بجوابين. جواب أول، أن هالإثارة معتمدة على معادلة بشرية، وهي المساواة بين الجزاء والعمل. في الدنيا هذه إذا واحد أتى بعمل بسيط يقولوا هذا يستحق مقدار من المكافأة، يستحق جزاء يتناسب مع عمله البسيط. هذا موظف بسيط يستحق مقدار من المعاش يتناسب مع العمل الذي يقوم به. شخص آخر لا عنده أعمال كثيرة وأدى أعمال كثيرة يستحق جزاء كبيرا ليتناسب الجزاء مع العمل. نقول هذه معادلة بشرية، مساواة بين الجزاء والعمل معادلة خاضعة لقوانين البشر وليست خاضعة لقوانين الله تبارك وتعالى. الله تعالى لما يريد أن يجازي أحدا على عمل معين لا ينظر إلى هذه المعادلة، بل قد يأتي الإنسان بعمل واحد ويضاعفه الله سبحانه وتعالى له أضعافا مضاعفة. من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها إلى آخرها من الآيات والنصوص التي تثبت أن من يأتي بعمل واحد وإن كان بسيطا فإن القانون الإلهي يقول أن هذا الإنسان يستحق على هذا العمل الأجر العظيم والمضاعفة ومضاعفة الثواب على عمل وإن كان بسيطا. جواب الثاني، نقول أن الله تعالى لما يجازي أحدا على عمل صالح لا ينظر للعمل بما هو، بل ينظر للعمل بلحاظ الآثار المترتبة عليه. هو الله سبحانه وتعالى ما ينظر للتباكي على أن فعل يستغرق دقائق، لا، ما ينظر إليه بهالمنظار، ينظر إليه بلحاظ الآثار المترتبة عليه. شوف مثلا عندنا روايات أن من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، من قال الذكر الفلاني يدخل الجنة، من صلى على محمد وآل محمد يدخل الجنة. الشارع المقدس لما يجي يحاسبك على هالقول البسيط يقول هذا قول بسيط، قول سبحان الله، قول الله أكبر، قول لا إله إلا الله، الصلاة على أهل البيت، يقول هذا عمل بسيط شلون أستحق عليه غفران الذنوب؟ نقول لأن الشارع ما ينظر للعمل بما هو عمل يستغرق دقائق وثواني، بل ينظر إلى الآثار المترتبة عليه. أنت حينما تصلي عليهم تظهر المودة لهم، أنت حينما تصلي عليهم تظهر الولاء لهم، تظهر البراءة من أعدائهم، ترفع رايتهم، تحيي أمرهم. شوف كم عنوان من عمل بسيط، لكنك بهذا العمل البسيط طبقت عدة عناوين راجحة بها من خلال هذا العمل البسيط. لذلك الشارع المقدس لما يجازيك على هذا العمل يجازيك وهو يلاحظ هذه الآثار المترتبة على هذا العمل البسيط. كذلك التباكي، كذلك البكاء. أنت حينما تتباكى تظهر المواساة للحسين، حينما تتباكى تحيي أمر الحسين، حينما تتباكى
تظهر المودة للحسين، حينما تتباكى تتبرأ من أعداء الحسين. شوف، بفعل واحد بسيط أنت قمت بمجموعة من الأعمال الراجحة في الشريعة المقدسة. لذلك لما تشوف عمل بسيط وعد الشارع المقدس عليه بالجنة أو بغفران الذنوب، اعلم أن الآثار المترتبة على ذلك العمل آثار عظيمة. لذلك هذه الإثارة لا محل لها من الصحة، بل هي مبنية على الاشتباه. الجهة الأخيرة من الكلام أهمية التباكي. هذه الشعيرة ما أهميتها؟ رعاية للوقت. أشير إلى أمرين. حينما يتباكى الإنسان هو يحقق مفهوم البكاء الجماعي. مجالس أهل البيت التي كانوا يعقدونها في زمانهم مو فقط كانت مبنية على الاجتماع فقط، لا، الاجتماع مع البكاء الجماعي. هدف من أهداف المأتم الحسيني الذي كان يعقده المعصومون الاجتماع مع البكاء والتفاعل الجماعي. لذلك الإمام لما يريد يعقد مجلس يأتي بأهل بيته، يأتي بنساء أصحابه، يأتي بأولاده، ثم يأتي بالمنشد يضرب بينه وبينهم حجاب ويجعلهم كلهم يتفاعلون مع ذلك المنشد الذي ينشد في الحسين شعرا. لما تلاحظ هالخصوصية في مآتم المعصومين تستفيد أن هدفا من أهداف مآتمهم هو الاجتماع مع البكاء، لا مجرد الاجتماع فقط. من العوامل التي تساعد على تحقيق هذا الهدف تفعيل شعيرة التباكي. قد إنسان يجي المأتم يريد يبكي لكن عنده خجل، عنده حاجز خجل، كل شلون أبكي؟ يسمع صوتي كذا. لكن لما يسمع فلان يبكي، فلان آخر يتباكى، فلان آخر يصرخ، فلان آخر يندب، فلان آخر يلطم، فلان آخر يظهر صوت بكائه، هنا حاجز الخجل عنده يقل، يضعف شيئا فشيئا، فتصبح في المأتم الحسيني حالة من البكاء الجماعي. يكون هذا الإنسان حقق هدف من أهداف المأتم الحسيني الذي ينظر الله إليه بنظرة الرحمة. أهمية ثانية أن التباكي يروض نفس الإنسان. أكو أسلوب من أساليب ترويض النفس على الصفات التي يصعب أن يتصف بها الإنسان، أن يتكلف الصفة. علماء الأخلاق يقولوا اللي يعاني من مرض البخل خلي يتكلف الكرم شوي. شلون؟ يعني إذا شاف عنده صعوبة في بذل المال، مع هالصعوبة هذه خلي يبذل المال، يوم بعد يوم بعد يوم راح تصير عنده ملكة الكرم. كان أول شيء صعب يبذل المال، الآن لما بذل مع الصعوبة صار البذل أمرا سهلا هينا. تكلف الصفة يروض النفس على أن تتصف بالصفات التي يصعب أن تتصف بها. التباكي كذلك، تباكي يروض النفس. هذا إنسان عصي الدمع تجمد عينه، حتى مع سماع المصيبة تجمد عينه، أو صفة عنده يصعب عليه أن يتصف بها، يريد يروضها النفس. نقول له تباكى على سيد الشهداء. ترى التباكي على سيد الشهداء يروض هذه النفس بحيث أن حالة البكاء ستصبح سهلة عليه مستقبلا. كان عنده صعب الآن يبكي، لكن لما يتباكى مرارا ومرارا مرارا النتيجة هي أن البكاء سيصبح عنده سهلا، لأن قسوة قلبه سوف تقل تبعا للتباكي المتكرر. التباكي يروض هذه النفس، يقلل من قسوة القلب. من تباكى على الحسين له الجنة. التباكي والبكاء من أفضل الوسائل التي يستعين بها الإنسان لإصلاح نفسه. ترى الدمعة المالحة اللي تسقط منك تطفئ نار جهنم، تطفئ نار العذاب. الدمعة المالحة اللي تسقط منك تهدم الذنوب
التي احتطبها الإنسان على ظهره. وهذه أيام الحسين قد أقبلت، وهذه الرايات قد ارتفعت، وهذه المجالس قد توشحت بالسواد، وفتحت أبوابها لاستقبال المعزين لعزيز فاطمة. وانت هالأيام تنتظرها لو لا؟ انت طول السنة تقول متى تجي عشرة أبو علي، متى تجي عشرة الحسين. وعجيب عجيب الحسين، الإنسان بطبعه ينفر من الحزن لو لا، ينفر من الهم، ينفر من الغم، لكن عنده شوق إلى الحزن على الحسين، عنده شوق للحزن والهم والغم على أبي عبد الله. شنو سوى بقلوبنا الحسين؟ وهذه نعمة، ترى أنت حضورك إلى الماتم الليلة نعمة، نعمة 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 تحسد عليها، نعمة يجب أن تحمد الله عليها. كم شخص عزيز فارقناه، العام الماضي كان ويانا، السنة مو موجود ويانا وما يحضر هالمآتم. لذلك أنا أتصور هذا لسان حالك، أنت من شفت الهلال الليلة أتصور لسان حالك هذا. شنو لسان حالك؟ تقول الحمد لله وصل عاشور، الحمد لله وصل عاشور، وامتد العمر بيا، ورد البس ثياب السود واخدم بالحسينية. الحمد لله اجا عاشور وانا بهالسنة موجود، احضر ماتمك يا حسين، ورد البس ثياب السود، وزيدا عالسواد سواد، والطم لا قرر رادود، بل كان اسمي يتسجل يا سيد بتعزية. بعد شو تريد من الحسين؟ منك ما أريد ثواب، مو انت تقول تبكيك عيني، مو انت تقول تبكيك عيني لا لأجل مثوبته، عجل ليش تبكي؟ منك ما أريد ثواب ولا أريد أندع بأجري، بس يماتمك خليني أحضر هالماتم، هذه أكبر نعمة عندي مولاي يا أبا عبد الله، بس يماتمك خلني أبكي ودمعتي تجري، ووسم باللطم صدري، ووسم باللطم عيني، على مصابك إذا يمر طارية. هذا لسان حالك أنت، لسان حالك أنت تحمد الله أنك وصلت إلى عشرة الحسين، تريد تبكي، تريد تندب على الحسين، لكن أسألكم الليلة شنو حالة الزهرة شيعي؟ الزهرة شنو حالتها الليلة؟ طالعة من قبرها ترى الليلة، خلي ايد على ضلعها، ايد على خدها، والدور من ماتم الماتم، ترى تحضر ماتمكم تحضرها الزهرة. يجي واحد للإمام يقول له يا فضيل افتقدتك البارحة وين كنت؟ قال له مولاي إني في شغل. بعض العلماء يقولوا كان أصحاب الإمام الصادق يخفون أنهم يحيون مآتم الحسين خوفا على قلب الصادق، يدروا الإمام إذا حضر ماتم الحسين راح يصرخ وحسينه. قال له يا فضيل أصدقني القول. قال سيدي ومولاي كنت في مأتم جدك الحسين، كان عندنا عزاء، كان عندنا نياحة على الحسين.
قال له إن تلك المجالس أحبها، ترى أنا حضرت وياكم ذاك المجلس. قال مولاي حضرت، عجبا عجبا ما رأيتك سيدي ومولاي. قال له لما دخلت إلى دارك أما تعثرت قدمك بطرف رداء على الباب؟ لما دخلت ما تعثرت برداء؟ قال بلى مولاي. قال هذا ثوبي، هذا ردائي. ما أدري تتحمل هالكلمة لو لا. سأل مولاي أنت لك صدر المجلس، عجب قاعد عند الباب. قال إلا في صدر المجلس أمي فاطمة، ترى الزهرة موجودة بذاك المأتم، ترى الزهرة تحضر وياكم شيعة. شو تقول الزهرة الليلة؟ أقرأ لك وأريدك تبكي وتقرأ وياي. مصاب حسين ذوبني وعمى عيوني، عيوني عزوني على المذبوح عزون. اقرأ وياه. مصاب حسين لوعني وعمى عيوني، عزوني على المذبوح عزون. تطلع من قبرها والدمع منثور، تسحب ذيالها كل ما يهل عاشور، تحضر بالمآتم والقلب مفتور. شو تقول؟ عزوني على المذبوح عزون. بأي حالة تطلع الزهرة؟ قال تلبس مقنعتها وتطلع الزهرة بعين معصبة وضلوع متكسرة، تجلس بالمآتم تندب بحسرة. شو تقول؟ عزوني على المذبوح عز. إلى تخجل، وين صوتك؟ عزوني على المذبوح. بعد شو تسوي الزهرة؟ ما لها جلد مكسورة الضلعين، تمشي والمذامع تجري على الخدين. شو تقول؟ مهر الماي وتنذبح يا حسين يا حسين. شو تقول؟ عزوني على المذبوح عزون. منحول الجسد والي ومهضومة، عليلة مكسرة الضلوع ملطومة، قميص حسين عدها وتقطر دمومة. عزوني على المذبوح عزون. بعد عزوني على المذبوح. بعد شنو لسان حال هالليلة؟ يجي ذاك للإمام الصادق يقول له مولاي إذا مات الميت منا ننوح عليه بعد موته، وأنتم تبكون على الحسين من أول المحرم. قال له يا هذا إذا هل هلال المحرم نشرت الملائكة قميص الحسين، فنراه نحن وشيعتنا بالبصيرة لا بالبصر. يعني أنت من يقولوا لك هلال المحرم هل تتصور قميص الحسين بقلبك، تتصور ذاك القميص، لكن الزهرة تشوف القميص قدامها، تشوف الزهرة ممزق واثار اللي بصعبه، أثر طعنة على طعنة وثر ضربة على ضربة، وثر المثلث ذاك الصاب وصاب. بعد أشوف عندك دمعة، خل أختم وياك مصيبة الليلة ويا وحدة هي شافت كل المصايب، لابد نذكرها الليلة. زينب ترى شافت هلال المحرم، مر عليها كذا هلال لشهر المحرم،
شد خاطبكم زينب الليلة؟ أنا زينب وإذا عندك دمع بالعين تعال تعال وخل نبكي سوا على حسين. ايش عندك زينب؟ قالت بعيني شفيت الجسم الموذر وبذن سمعت لضلوعة تتكسر. أنا القبلت أخوي حسين بالمنحر ما حد يمي وتلفت يسار يمين. أنا تمنيت أحط خدي على خده يا ويلي وشفت أخويا راس ما عنده. يا شيعة وشاهدت سهم المركب ده قسم سهم المثلث كبدته ثلثين. يلا بيت الدعاء. عفت خيول ومية على الجسد تلعب رجعت صوب الخيم شفت الخيم تلهب. اسمع اسمع سمعت الشمر يصرخ هاي جت زينب وعلي العسكر التم يا خلق صوبين. غريبة بدار غربة ودهر لوعني الشمر الشمر بسياطة لوعني. أنا زينب شلون بجفة يدفعني. فاطم لو خلت الحسين مجدلا يا الله صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم والعن أعداءهم يا كريم. ارحمنا برحمتك يا رب العالمين. إلى كل من مات على الإيمان نهدي الجميع ثواب الفاتحة قبلها صلوات.